أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عليم يا حليم لا إله إلا هو الحي القيوم. يا علي يا عظيم لا إله إلا هو الحي القيوم. يا منيع يا سميع لا إله إلا هو الحي القيوم. يا بديع يا رفيع لا إله إلا هو الحي القيوم. يا بعيد يا قريب لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حنان يا منان لا إله إلا هو الحي القيوم. يا هادي يا بادي لا إله إلا هو الحي القيوم. يا جليل يا جميل لا إله إلا هو الحي القيوم. يا نبيل يا دليل لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مقيل يا منيل لا إله إلا هو الحي القيوم. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا هو الحي القيوم. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن عين لامة. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم إن استغفاري إياك مع الإسرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة وجودك ورحمتك عجز فكم تتحب إلي يا ربي.
يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قوي عليه وبدني وعافيتك، أو نالته قدرتي بفضل نعمتك، أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك، أو اتكلت فيه عندك خوفي منه على أناتك، أو احتجبت فيه من الناس بسترك، أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك، أو عولت فيه على كرم عفوك. يا عليم يا حليم لا إله إلا هو الحي القيوم. يا علي يا عظيم لا إله إلا هو الحي القيوم. يا منيع يا سميع لا إله إلا هو الحي القيوم. يا بديع يا رفيع لا إله إلا هو الحي القيوم. يا بعيد يا قريب لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حنان يا منان لا إله إلا هو الحي القيوم. يا هادي يا بادي لا إله إلا هو الحي القيوم. يا جليل يا جميل لا إله إلا هو الحي القيوم. يا نبيل يا دليل لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مقيل يا منيل لا إله إلا هو الحي القيوم. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا هو الحي القيوم. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن عين لامة. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم.
يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إن استغفاري إياك مع الإسرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة وجودك ورحمتك عجز فكم تتحب إلي يا ربي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قوي عليه وبدني وعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك أو اتكلت فيه عندك خوفي منه على أناتك أو احتجبت فيه من الناس بسترك أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك أو عولت فيه على كرم عفوك يا عليم يا حليم لا إله إلا هو الحي القيوم يا علي يا عظيم لا إله إلا هو الحي القيوم يا منيع يا سميع لا إله إلا هو الحي القيوم يا بديع يا رفيع لا إله إلا هو الحي القيوم يا بعيد يا قريب لا إله إلا هو الحي القيوم يا حنان يا منان لا إله إلا هو الحي القيوم يا هادي يا بادي لا إله إلا هو الحي القيوم يا جليل يا جميل لا إله إلا هو الحي القيوم يا نبيل يا دليل لا إله إلا هو الحي القيوم يا مقيل يا منيل لا إله إلا هو الحي القيوم يا وكيل يا كفيل لا إله إلا هو الحي القيوم ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن عين لامة وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إن استغفاري إياك مع الإسرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة وجودك ورحمتك عجز فكم تتحب إلي يا ربي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قوي عليه وبدني وعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك أو اتكلت فيه عندك خوفي منه على أناتك أو احتجبت فيه من الناس بسترك أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك أو عولت فيه على كرم عفوك